السلام عليكم البنات، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. مبروك عليكم هذا العام الجديد اللي دخلوا بالصحة والسلامة ان شاء الله، وتمنيتو عند الله ان شاء الله يا ربي. البنات جبت لكم خياط الكروات، هذا قفطان يعني موديل جلابه بقفطانها، الصراحة غزاله ما نقولش لكم البنات، يعني كتجي راقية في اللبسه وزوينه. دابا ان شاء الله نلوح لكم الخدمة ديالها كيفاش كتخدم، واللي بغات تخدم البنات مرحبا. هنايا هبطتها باللوايه كما شفتوا معايا، طريس مروحة غزاله البنات، صراحة غزاله. الجوهرات هي زوينة ما كتنتفش، غزاله. هذا غير القفطان، انا غنوريكم الجلابه ان شاء الله، بقاو معايا. هذه البنات الجلابه كما شفتوا معايا، الصراحة غزاله. قفطان طالع على face، جوج face، والجلابه طالعه على 4 face. شفتوا ما شاء الله جات غزاله. نتمنى تعجبكم البنات ان شاء الله، ما تنسينيش من like والاشتراك ديالكم، وشكرا على المتابعة والمشاهدة ديالكم، ونتمنى تكون الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تخلي لي تعليقات اللي عجباتكم البنات. باغي يخدم مرحبا. والسلام عليكم ورحمة الله.